عما قريب غادي نختاروا 150 اللي تمشي ان شاء الله للطيرون باش تتعلم التجارة الالكترونيه. الا كنتي واحد من الناس المهتمين، please، الحد الجاي ان شاء الله غادي نبارطاجي الموقع وغادي تدخل، غادي تعمر المعلومات ديالك، غادي تاخذ شوية ديال الوقت. المهم الحد ان شاء الله غادي تلقى كاع التفاصيل في le site، غتعمر المعلومات ديالك، ومن دوك الناس كاملين اللي غادي يشاركوا غادي نختاروا 150 ان شاء الله. الاخوان، راه والله ماشي طريقه ديال تجي للدار، تصوني، تحاول تبايباسي، راه ما خداماش الامور بحال هكا. و please، راني تنولي حتى داك الشخص اللي تيجي تيصوني عليا في الدار انا ما نبغيش نتلاقى به تما. يعني كتولي واحد ما احترمتيش واحد ال privacy ديالي وما احترمتيش واحد. please، عاوتاني تشوفني مريح في شي بلاصه، تجي عندي: السلام خويا، باغي نكون في ال 150. راه ماشي، راه هادي اللي كتسمى المحسوبيه، سميها اي حاجة ديال صاحبي. راه صحابي ما دوزتهمش، راه عندي صحابي، راه عندي بزاف صحابي، راه عندي عائلتي، ما دوزت حتى واحد منهم. يعني راه على الاخ هاد القضية هادي ولا. وان شاء الله راه الحد الجاي الاخوان راه كلشي غادي يشارك وغادي نختاروا من دوك الناس 150. راه ما تقولش راه الا جيتي عندي.